C'est parti. Ok. Ben, normalement, l'enregistrement vient de commencer. Mais nous قاعدين نستناو في الجماعة حتى يكملوا. Donc on va utiliser le salon textuel avec un concept outil web. باش كان نكتبوا حاجة باش ما يخرجش عندنا نسخ. Ben, donc normalement vous entendez parler de React. Chacun. شنو هو React? Qu'est-ce que React? React.js. Bibliothèque JavaScript. Ouais. فما ايكو. Ben, هيا وينكم؟ جاوبوني. إشراق وشكون آخر؟ نسرين الله لا يفضحنا يا طيب. فكرة باهية طيب، فكرة تنفع راهي ساعات. دونك إشراق عزوز ذكرني نسرين شنو؟ غنية. فينا غنية. هاي نسرين غنية. هاي رياح هو open source فرونتاين. لي عاد باهي بيبليوتيك جافا سكريبت. لا وي جاب ربي خادمة به. والله لي رياح هو open source. اي قبل ما تقول اوبن سورس شوف كلمة اوبن سورس جابتها من الشمال والاخرى فرونتان جابتها من الغرب. فهمت عرفتك ما فماش ليزون لا بين هذه ما فماش كما نقولوا احنا جملة مفيدة. لا ديما كي باش تجاوب على حاجة tu considères ان الانترلوكيتور نتاعك ما يفهم حتى شيء. دونك لازمك تحاول تبسط كل شيء المعلومة باش يفهمها. فهمتني؟ دونك هذايا حتى مش كان في الكورة كهو حتى نهار اخر في السوتنونس نتاعك. tu considères que المومبر نتاع الجوري هو يسألك سؤال يحب انت لازمك تبسطها له باش يفهمها الكونيسور والنون كونيسور. واضح؟ دونك نعاود شنو هو رياكت نسرين؟ بيبلي باهي هاي هو building لليوزر انترفيس المصنوع توسكي فرونتاين. بيلدينغ كان تحلوا السيت رياكت انتم رياكت نقول لك رياكت معناتها une bibliothèque JavaScript pour créer des interfaces utilisateurs. هذه bibliothèque JavaScript ولا نقولوا احنا librairie JavaScript ماهوش فريم ورك. فما شكون قال لي فريم ورك؟ وي bibliothèque وي باهي. دونك اصحابكم وينهم؟ منحبش نبداو جماعة مش هون. حطيت ميساج باهي داكورد تسمع فيا مليح معاهم قالوا لي في صوتي داكورد. نريد problème de son comment ça enregistrement. لا باش نبداو طول رياكت. كل حاجة من جافا سكريبت. وي سي سا وي معناها كيما قلت لصحابكم الصباح. دونك حبيت نبدا كيما نقولوا جي اس وحده سيس وحده ورياكت وحده مي معناها ça va prendre beaucoup plus de temps. Du coup qu'est-ce qu'on va faire? On va mixer les trois ensemble. Du coup باش نشوفوا جي اس وباش نشوفوا رياكت وباش نشوفوا اس 6 مع بعضهم. فهمت؟
dès que l'occasion se présente, on va معناها éclaircir معناها les idées على telle technologie. D'accord. باهي دونك نبداو. en attendant جماعة الآخرين يخلطوا ولا كيفاش، ولا نزيدو نصبروا شوية خاطر فهمنا نص النهار. هاي نبداو. باهي دونك placez-vous. باهي شريرة. Écran. Ouais, je vais partager les écrans. Screen. قاعد نشوفوا. Ok. باهي باش ناخدو التيرمينال. باهي توا أنا actuellement je suis sur le bureau. Donc la première commande à taper pour créer le projet interne, donc c'est npx create react app. ونسميو démo react bon tiré de le groupe الأولاني 1 وثم 2. tout à fait. attends نبعث لكم الكوموند هذه. احنا تابيو ولا لازم معاك اي تابيو هذايا تابيوها معايا. تو كي يقول لكم تبعوا تبعوا. دونك بون انا على الديسكتوب وانتم تخدموا وين تحبوا تبروا. خاطر هذايا il va télécharger un projet React où les dépendances نتاعو الكل. بون suivant DB اللي عندكم باش تاخذ شويه وقت الحكايه. دونك ما بين دقيقتين 3 جو سي با. نعم نعم. نعمل دوسيه وصبوا فيه البروجي هذا ولا طول على البيرو. هو باش يعمل تاع شفت انت الكوموند شو اسمه create react app في دوسي اسمه demo react 2. en fait هذاك demo react 2 اسم الدوسي اللي باش يصنعوه. بالنسبه للجماعه اللي ما جاوش دونك باش نخدموا برياكت. اول كوموند لانسيناها هذيك npx create react app. لو دوسيي اسمه demo react 2. donc هو il va installer react avec ses dépendances في الدوسي هذاك. donc a priori عندي انا كمل. Mais monsieur, انا قال لي عندي npx n'est pas reconnu en tant que commande interne. C'est un peu profitable ou afficher des commandes. باهي طيب انت عندك npm انستالي على الماشين نتاعك؟ ما عندكش ذا. دونك npm ما عندكش نود في الماكينه نتاعك. هاو دونك انستالي npm. دونك انستالي نود على ويندوز. باهي
كان تشوفوا في الاكرون اللي عندي انا كمل، وقال لي وخرج لي لي كوموند يارن ستارت ويارن بيلد وتيست ويارن ايجكت ويا بون يارن ستارت. نخدمو باليار مسيو. انا عندي يارن وعندي ام بي ام زوز، دونك انتوما نورمالمون لا ما يقلقش كو سو سوا ام بي ام تو حتى انا نخدم بالام بي ام، مي هو بيس الى كابتي اللي عندي يارن في الكينه نتاعي، دونك قال لي يخدم بيارن. توا ان شاء الله السومين الجايه بقدرة ربي نشوفوا شنيا الفرق ما بين يارن وما بين ام بي ام. دونك جو في برون جوست اليار اخف هذيك المعروف عليها اسرع وكهي زايدة على الام بي ام. تي ديمو رياكت بون سمي اللي تحب عليه انت. باهي كي تكملوا قولوا لي. باهي انا باش نعمل، انا باش نحل VS Code. باش نحل le projet fichier. Donc ouvrir le dossier démo React, sélectionne le dossier. Ben. Démo React name. سكر الباب برا الميزان. هاي سي بون جماعة، خلطتوا سي بون نزلتوا باهي باهي باهي. بالنسبة لي سي بون يعمل ان بي ام ستارت ويبدأ يشوف الستركتور بتاع البروجي اللي عنده.
قريب ولا مازلت؟ مازال. طيب يا أخي الإنترنت متاعكم ضعيفة لهالدرجة ولا كيفاش؟ أي بالدرجة. قداش عندكم دي بي؟ أنا عندي 8 ميجا معناها ماهيش كان. سهرة اليوم. الناس الكل مازلتوا يعني أبار كيلكوزون. إيه أنا مستني نسيت هذا نسيت. أوكي. باهي. هاي. باهي. معناها في ليزام يظني مفماش انترنت مش هكا. فما ما ماشيش. ماهيش اكسيسيبل. تو ولا صالحة أنا. لكن ماشي معناتها سيئة أوفيس باش يكون فما بريزونس اللي كل شوية ليه بريزونسيال. ما نعرفش راني البارح نهار الجمعة كلمتني مدام يسر دونك وهذاك اللي قالت لي راهو المدير تبد والديريكتور دي زيتود كيف تبد معاش كيما السمستر الأولاني دوكو معناتها حاطين إلي البريزونس اوبليغاتوار في الفاك. اسكو
جماعة جدد ستركتور جديدة متاع الادمينستراسيون. دونك هما اسكو لي زونسينيون الكل في بالهم ولا لا ما نعرفش. دونك رانا نقراو في ليزونسيال عندك كل بوست لا نقراو اونلاين نهار كل هذاك اونلاين. نهار 3 كله اونلاين. بون اما الثلاثة اللي فاتت فهمت. ما نعرفش علمهم ولا ما ما عنديش فكرة الحقيقة. كما تعرفوا توا لقينا عطلة تاع جمعتين معناتها اي حاجة بس تصير بعد العطلة. دونك كما تفهمنا قبيليك ان شاء الله السبت الجاي نقرا، السبت اللي بعده ما نعرفش اي لا الله اعلم. فهمت هكا لازم تثبت لازم سبت ايه خاطر معايا هاي خاطر لي زونسينيون اللي يقريو فيكم يخدموا يبداو ليبر كان بالسبت. هذا نخدم السبت نخدم نحنا خدمتنا السبت مرتاحين. فهمت في العاش. على الأقل عشية مسالش كيفاش شيء مثال؟ معناتها خاطر نخدم من 8 ل 9 في 11 ما 3 و4. هاي تقول انت باهي ما بين 3 و4 تروح تعمل كذا، الأربعة نبداو نقراو مثال هكا يساعدك. نوصل الدار ل5 مساء بيوكيت تنتبعكم من لا هي تقرا ولا هي والله لا لا هو نورمالمون هو السيكتور انفورماتيك ما يخدمش بالسبت. عندكم أزمة كنا في الأزمات أما صحابك ما يوافقوكش حتى ولو اي حتى ولو ذاك لسه تحب تجيب لك وحتى ولو صحابك وافقوك أنا ما نوافقش ما نلزمش. هيا كملشي هذا. يا طيب سي بون انستاليت النود ولانسيت الكوموند. انا مازلت حاط بنسي انستالي في النود وفي البيسي الاخر قاعد نقولوا لانسيت الكوموند. الناس اللي عايشة حتى البيسي ما مشيش في البيسي الاول في البيسي الثاني اللي لانسيت فيه الكوموند. باهي غازي شفت ما انت تخدم ولا ما تخدمش يعني سيرين هكا. طيب ديجا عنده زوج بيسي. شفت الناس اللي عايشة هذيك با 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 تيك تيك تيك. يا طيب وين يا شو اسمه اللي قلت عليها قبيلة الشواشي هاي ما جاتش. عندك ديزيرار هي مصيبة العيش. ما هبطش حتى النود ما عندكش نود معناتها. طيب سي بون. هيا هكا راه باش نضيعو برشا وقت يا جماعة. نورمالمون راهو نود انستالي على لي ماشين الكل. شنو كان قلت لنا من السيمستر الاول خادمين بالنود نحن. لا نقصد قلت لنا نعملوا الام بي اكس راهي نورمالمون موجودة في الام بي يعني كتاب دونك خاطر هي خواف اي مش
انا في 3 دقائق صب هبط عندي، معناها ما عنديش انا فيبر اوبتيك راهو كيفي ادي اس ال كيفكم انتم، وقضي 8 ميجا. لازم تاع الكونيكسيون تاعك 1.2 ما عادش موجودة هذه في تونس. نعم. في بالي ما عادش موجودة في تونس هذه 1.2. دارنا موجودة على الآخر. اي كان قل لاخوتك مالا يطيحوا شوية في الكونسوماسيون. هذاك اللي صار راح يطلع بس ياخذ الكونيكسيون تاع على ربي سهلك مش باش نقول. كمل هاي. يا ربي. نجمة الدورة عاملين انا معاك وربي معاك. هيا بس واحد كمل خلي نحس روحي وحدي الأولاد. طيب نسرين ما زلت جست نسرينك هاو ما زلت، وهنا وابراهيم صافي ما زلت. قول شي انت شو الناس كلها كسر. الناس كل كتير ما قاعد يفوت الآخر ويت يا الزبون. تمشي البروجي كيما طيارة. هاي البروجي كيما طيارة. وكيما قلنا لكم المرة الأخرى ميز أون بلاس باش نحطوها مع مسيو سفيان، معناها كيما باش اون فا اسيستي لي دو جروب انصامبل و لي دو انسينيون انصامبل، فهمت؟ معناتها شاك فوا نبداو نعملو افونسمون وشاك سيونس يصير عليها معناتها الميز لا اسمعوني، الميز اون بلاس نتاع البروجي من الأول باش نحضروا الناس الكل في الليزام ونفهموه مع بعضنا، فهمتوا ولا لا؟ من بعد نسيبوكم تسرحوا على رواحكم، على كل واحد باش يمبليمونتي على روحه، فهمت؟ دونك هذاك البروجي نورمالمون الناس الكل تعرفوا فاهمة كيما نقولوا نحنا لي فونكسيوناليتي دو باز نتاع السيت دانونس. على خاطر عملنا فيها نحن نكملوا على البروجي القديم. انا من الاول وقتها حتى قلت لكم ماذا بيكم تعملوا سيت يا اي كوميرس يا واحد سيت دانونس كيما طيار، صحيح ولا لا؟ يا اخي كل واحد عمل على كيفه عاد. نسي والله لا هاو انا نفكر قلت بالضبط قلت من بعد قلت نعرف كونسيبت قلت قاعد حر مفيد نحب عبد خادم كيما البارح واحد ما نعرفش اللي عمري ما ريته وعمره ما جاش وكذا بعث لي بروجي معناها كي انا حطيت النوتات وقتها هو بعث. يا تخدم يا تقرا واحد منهم، والا لازمك توافق ما بين هذا وهذا، صحيح ولا لا؟ صحيح. ماشي ما نفهموش فيها السبت يعني نسرين لا امل نسرين لا امل.
خليكم في الدار استنيو ندير نخلص البلاد. هاي نبداو. يهديكم الأذان يلا. بقيت كان انا بديت انا نطور. هاي نبداو يا جماعة. ايه مسيا نبداو. باهي انت تتبع عندك طيب اكتب انت الكود وبعدها مثلا ديما طيب ديما طيب طيب خلاص. اديك صدوق يا مسيا باهي دونك حلينا البروجي على ذي سكريبت. دونك اش قال هو تبعوا في الاكران اللي عندي. قالك اول حاجه تعمل سي دي للاسم الدوسي نتاعك ومن بعد يارن ستارت. بون سي دي ديمو رياكت automatiquement on est sur la branche master. باهي هو قال يعمل يارن خاطر كابتر. دونك باش نعمل npm start. مش ما يثبتوها لكش الحمد لله. لا نجم البروجي تلانسيه باليارن ولا بالنبيم. دونك اوتوماتيكمون باش يخدم مع البور 3000 الريال. باهي الابليكاسيون قاعدة تدور. دونك سي دي ديمو رياكت اوكي. باهي دونك اس ار سي شعنا في الدوسي اس ار سي معناها لي فيشيي دو باز اللي هو index.js وعندنا app.js. باهي دونك index.js فما une liste d'import يمبورتي فيه plusieurs composants قلنا نحنا. والا بون هنا يمبورتي رياكت منين باش يمبورتيها. فما لو دوسيي نود موديولز. تعرفوه نود موديولز ولا لا؟ اللي معناها توت لي ديبوندونس اللي يستحقهم البروجي باش يفونكسيوني مليح. باش يفونكسيوني كومبليتوم مش مليح هكا. دونك هوني ابارتيغ دو لا لينيو 7 عندنا رياكت دون.render. شنو باش يرندر؟ فما رياكت ستريكت مود فما اب ودوكيمنت جيت element باي اي دي روت. باهي ونجيو هوني عندنا app.js. app.js كيف يمبورتي اللوجو اس في جي ويمبورتي فيشي سي اس اس. باهي فيه اون فونكسيون اللي اسمها app وفيها 0 بارامتر. كيس كال روتور لا فونكسيون هذيا ان ديف. دونك فيه كلاس اسمها app. دونك في وسط رياكت دونك هو سي ان فيشي جي اس. دونك بون في السي اس اس نحنا والاتش تي ام ال استنيت نحطو كلاس ايجال اب. توا باش نوليو في عند كلاس تولي كلاس نيم. دونك ديف عندها كلاس اب. الهيدر عنده كلاس اب هيدر ايماج باراجراف وباليز اب. من بعد فما اكسبورت ديفولت اب.
en fait هذه الريبريزونطاسيون هذه نتاع fichier app.js. L'app.js c'est un composant qu'on va l'utiliser pour afficher الباج هذه اللي تشوفوا فيها قدامكم. on va inspecter توا نمشيو نشوفوا الكونسول اش فيها ريالمون با الكونسول سامحوني. دونك اش عندنا ديف اتون زوميكو نورمالمون هكا واضحه هكا سي بون. عندنا اي دي ايكال روت تو نشوفوا هذيك الاي دي روت منين جايه بالضبط. عندنا ديف كلاس نتاعها اب اللي هي هذيا هاي. من بعد اش عندنا الهيدر اللي عنده الكلاس اب هيدر اللي هو تحته. من بعد ايماج والبي والا. نرجع نحلو الهيدر نلقاو ليماج والباراجراف والباليز واضح ولا لا؟ باهي كي نرجعو لاندكس جي اس هو شنو يعمل ريالمون؟ يمشي يكزيكوتي لاندكس جي اس. لاندكس جي اس شنو؟ باش يعيط للاب. الاب هذه منين جاي؟ سي ان كومبوزون يعيط له منين؟ هو شنو عمل import from ./app اللي هو فيشير app.js واضح ولا لا؟ دونك فيشير يعيط الفيشير. دونك une fois il fait appel للكومبوزون app هذايا يمشي يحطو في l'élément اللي لايدي نتاعو root. دونك get element document.get element by id root. ثم ان دوسي اسمه public فيه index html. دونك في الاندكس html عندنا div لايدي نتاعها root. هذايا منين جات هكا لايدي root. jusqu'à présent واضح ولا نعاودو نفسر؟ Donc, on a tapé la commande apx create react app, le nom du dossier. Dans notre cas, le dossier est react démo react 2. Donc, on va un guide. Par défaut, qui t'installe React à travers la commande Hedika. Donc, il va initialiser à la fois un dépôt Git. Donc, au fur et à mesure, on avance sur le cours, on des commits. Donc, باش نستعملوا الجيت à la fois ونقراو en même temps React ou le 6 ou le JavaScript. واضح؟ Donc, bien sûr, on va pas utiliser la branche master. كيما متفاهمين من قبل. La branche master, elle sert à mettre en place le projet من الأول. On crée une nouvelle branche développe هذيك. ودès que خدمتنا منظمة وبديقلة نمرجيو في الماستر كيما تفهمنا من قبل وخدمنا من قبل. دونك هو من الاول شنو يوريك؟ دونك لابليكاسيون هذي نحنا ريالمون اون با بوزوان دونك اللوغو اللي قاعد يدور ايتترا ايتترا. مي كيس كون فا فير؟ باش نجيو l'index JS. On va supprimer les applications باش ننظفوها معناها on va la rendre à notre guise. l'index.js حاجتنا دونك حاجتنا برياكت دو هذايا مازلنا ما حاجتناش بها. دونك fichier CSS on n'a pas besoin. وهذايا on n'a pas besoin. strict كيف دونك هذا هكا هذوما on n'a pas besoin. إذا كانت نشوفو هكايا الكود نتاعنا مازال يخدم هاكم تشوفو. نجيو لاب.js حاجتنا بالرياكت اتوردي. دونك from
بون كيما نجمو نحطو بوان فيرغول كيما نجمو نخليوها بلاش. باهي هو يستعمل في فونكسيون. دونك نحنا on va utiliser le mot-clé const. Attends, نفسرو هذا كود. Donc const app égale نحلو les parenthèses. Fonction fléchie ونحلو les parenthèses. Donc عندنا indice qu'on va mettre dedans un H1. Voilà, par exemple. CTRL S. C'est bon. Donc réellement, نجيو لهنا app.css. Bon باش peut-être بعد نستعملوه نخليها. Donc test هذا on le supprime. Index خليها هذه. Bon logo on n'a pas besoin. هذا كيف كيف. Supprimer. Supprimer. Mais l'application interne مازال قاعدة تدور. Donc par défaut l'application elle tourne sur le port 3000 اللي هو البور par défaut نتاع أي application React. Donc نرجعو لهنا. En fait donc شعلنا لهنا l'import هذايا تو نشوفوه من بعد. Donc ثم une ligne اللي هي React DOM. Donc qu'est-ce qu'elle va rendre؟ باش تعمل render le composant app. تو نشوفو من بعد شنو هو الكومبوزون. نزيدو نفهمو أكثر. Donc فين باش تحطو كالكومبوزون app؟ في الاليمون اللي عنده الايدي روت اللي شفناه في الاندكس HTML. الاب فيه الاب كيفاش عيطنا له؟ بون هو ديكلاري لهنا ولا لا؟ دونك فيشي الاب.js عيطنا له اترافير import app from اسم الفيشي. سي با لا بين باش نحطو app.js راه يفهمها واحد لواحد. دونك الاب فيه اون فونكسيون جافا سكريبت اللي تفيشي هالو. واضح؟ اوكي واضح. باهي نحن نعاود لكم. حاضر سيت. باهي نحنا توا تعرف غلطنا بدينا نخدمو في البرانش ماستر. دونك باش نعمل انا جيت ستاتيو. دونك هذايا حتى نخبيهم على جنب. باش نعمل باش نرجع ونحط كل شيء على البرانش ديفلوب. دونك جيت ريستور. جيت ريستور. دونك src app.css. هذا يرجع app.js. تفهموا فايش قاعد نكتب؟ src app.test. شنو؟ صحيح كلامك صحيح سامحني. restore app.test .test.js. donc c'est bon. app.js. Mercel S. Ouais. Donc git statut. Donc on va restaurer sinon index.js, index CSS, index.js. بالاخر deleted كيف كيف. donc src
ما عادش يشوف فيه الفيشي. نو. ده. واللوجو SVG. دونك توا رجعت البرونش لاباس عليها نضيف. شفتوا الكود رجع كيما كان. هكا يرجع يخدم لاباس عليه. نجيو هنايا. On va créer une nouvelle branche. Guide. Donc checkout -v et le branche développe. تو نحنا في الديفلوب. باهي نرجعو الكود كيما كان. هذه الاب ونمشيو نفسخو الباقي. دونك SRC هذا محشناش بيه، هذا محشناش بيه، لوجو محشناش بيه، تيست محشناش بيه، CSS بوتيتخ من بعد نسحب. باهي on s'en fout. هوني statut donc git add point git commit-m donc setting up our project. bon واضحة. سي بون بروجي قاعد. يا جماعة تتبعوا فيا ولا ليه؟ ماشي لحظة بلا بتنجم ترجع السنات الكوماندير. اسمعنا. عملتها ديفلوب. خاطر من الأول نسيت أنا وانتم ما فكرتونيش اللي نحنا نخدموا على الماستر. دونك هو الماستر والديفلوب. هو قدامكم الكود que ce soit l'app.js ou l'index.js. D'accordo? Oui. باهي كلمها هي كلمها أنا ليه خاف. سلام على خاطرك راضية. سوا أنت. سي بون واضح عندكم كل شيء. نسرين نورمالمون واضحة تعرفوا شيء انت. بدك نتكلم. شنو؟
هاي سي بون يا جماعة. باهي. دونك هذيا تنجم تكتبوها هكايا أو بيان تكتبوها معناها sur une seule ligne راه. نعم. الاب جي اس نبدلو بالضبط مش كيف مش كيف عندي كيما عندك. اي شفتها ولا مشفتهاش؟ هكا تقصد انت؟ جوست نستعملو امبورتينا رياكت دوم و امبورتينا الكومبوزون اللي هو اسمه اب من الفيشي app.js باش نعيطولو لهنا. هذايا لابيل لان كومبوزون معناها كيفاش اون ابيل. فهمتني ولا نعاود؟ هذا اندكس جي اس اي وهذايا app.js. اي في الاب جي اس مش نبدلو بالضبط. هاو قاعد تشوف الاكران اللي عندي ولا لا؟ شو في شيء باهي عندك انت كهو يظهر. انا اكسبري حطيت لكم باش انتم تابيو وحدكم راه نجم نهز الكود ونعطيكم في الديسكورد وتاخذ كوبي كولي ويخدم عندكم ومحلاه. اما ماذا بيا تحب نقص ستريم ونعاود نلانسي ميسالش. ماذا بيا تغزر وتكتب وحدك فهمت ولا لا باش تستانس يديك. يعني فهمت ما خاطر عاد واحد يقولوا على ذيك ما خرجتش عليك. باهي عاد نقص ستريم ونعاود. باهي باهي هكا واضح. واضح حكاية. باهي نورمال بريسك انتوما كملتوا ليه؟ بس عندي ايرور. شناهي الايرور اللي عندك؟ يقول لي ام بي ام ايرور نيفر كالت ويقول لي فقط صح شيء. انت عندك ام بي ام انستالي على الماكينه نتاعك نورمالمون اي بيسكو انستالي لك البروجي رياكت. ينستليهم بعد قص. كيفاش قص؟ تراه حل الكونسول واعمل ام بي ام تيري فيرسيون. تكتب باش تعرف انت ام بي ام انستالي عندك ولا لا. ايش مسيو؟ ام بي ام او كبعت لك الكوموند لما حاله هو نورمالمون انستالي عندك. اما كيفاش يمشي وقص معناتها مانيش فاهم شنيا عندك بالضبط. سينو بارتاجينا ليكرون خلينا نعاونوك. ترجعنا البيس كود. تفضل.
وي لاباس عليك معناتها سافا انستالي عندي. عاود ما بالكنسي. شنو باش تعاود من الأول معناها باش تنسى؟ ليه؟ أما أنت اسكو دخلت اسمعني أنت دخلت في وسط الدوسي بتاع رياكت يجيني الدوسي في البيرو وكمل يخدم يفسخ الدوسي وتهاو ايرور يعطيني. كيفاش والله أول مرة لحظة نسيان بارتاجي تما. لا تنقص من عندي معناتها كملتوا الأولاد الكوبي من فيس كود كان هكا أعمل كابتور نتاع الإكران. لا اسمع هكا خير اغزر شوف تكتب كابتور شفت لوتي بتاع كابتور ديكران هذاك لوتي هذا تك وتكابتوري له البارتي اللي حاجتك بيها هكا تخرج فهمتني هكا. هاي سيدي باش نبعثلكم باهي أنا باش نقص من عندي وبزي بارتاجي لي اش عندك بالضبط. شو هاي لحظة بركة regardez le trait باهي كنا كنت اي ما عندكش ان بي ام انستالي انت لازم تنستالي نود. Non, mais t'as pas de الثاني 10.14.11. ترى اتعب بالفلاش الفوقاني ترى والله. وي الدوسي اللي انت انستاليت فيه اي هذاك اعمل سيديك رياكت 2 سيدي ديمو رياكت 2 نخليها. لا سيدي ادخل توا للدوسي هذاك ديمو رياكت 2 ارجع شويه بالكورسور ونحي البارتي الاخرى ورجعها سيدي سيدي اي زيد سوبريم لا سوبريمي هذيك كرييت رياكت بالتوش سوبريمي سوبريم هذيك تفسخ صحيح وي اونتري جاني الدوسي من بكري في الانستالاسيون جاني وبعد يرجع يتفسر. كيفاش يرجع يتفسخ عندك فيروس دي انتي فيروس بلوتو عندك انتي فيروس معناه يفسخ لك معناه انت كي تحل البيرو ما تلقاش هكا الديمو الكونتور الانستالاسيون فهم. ترى ورينا البيرو نتاعك كم بارتي دول يجيني في البيت. MPX mais c'est bon هاي لا بي انستالاسيون هذيك يوسف يكمل التكرس البارتي يعطيني ايرور هذاك. خلي توا هو قاعد ينستالي لحظة استنى باهي دونك يضل باش نقعدو نستناوك برشا يا ابراهيم حتى يكمل ينستالي فما حاجة باهي ديك يكمل لك نرجعوا لك يمكن هكا تو نبعث لك اوكي نبعث لك الكود ديريكتومون باهي
دونك شنو شفنا تا لحظة بركة خلينا نضوي Donc, qu'est-ce qu'on a réellement? Deux composants pour l'instant. Mais le composant principal, il est où l'app? Donc, l'app, qu'est-ce qu'il contient? Réellement, il contient une fonction JavaScript. Une fonction JavaScript هذه اللي حطيناها في الكونستانت في الكونست app. ومن بعد on l'a exporté. ثم هذه export default a l'app pour que le fichier index.js ينجم يعيطلها ينجم يمبورتيها من هنا ومن بعد يعيطلها كان ما نمبورتيوش من هنا راهو كي تعيط الاب ما يعرفهاش il va pas la reconnaître. bon شفتوا هوني create react app هوني في الفيشي index html فما كالباليز طيب دونك هوني شنو demo react الجروب فين دو donc automatiquement تسري لها الميز à jour. Ben. Donc pour l'instant qu'est-ce qui m'a قلنا هذيا c'est une fonction JS وحطيناها في الاب في الكونستانت اب. Donc durant tout au long du cours interne on va utiliser le JavaScript sous la syntaxe l'ES6 ce qu'on appelle l'ECMAScript 6. bon الناس الكل تعيط ES6. donc الكونستانت هذايا كيفاش const a توا كما قلنا الجمعة الجاية تو نشوفوا ان شاء الله شنو هي الكونست وشنو هي الليت وشنو هي الفرق ما بيناتهم في ال ES6. دونك عندنا نحنا فونكسيون ولا لا؟ دونك باش نفسرو هذا جوست ديف هذايا ناخذوها كونترول اكس. دونك dans une fonction شنو عندنا في ال ES6 نحلو لي زاكولات وفما return valeur de retour. qu'est-ce qu'on va retourner? on va retourner acadive نتاعنا هذيك. دونك نعمل كنترول اس الكود نتاعنا يقعد يخدم. بون ها باش نبدل هنا تك والكود يقعد يخدم لاباس عليه حتى في الكونسول ما توري حتى سي بون. باهي pour s'assurer هو الكود يخدم لاباس عليه mais juste on va ajouter un console log. bon تعرفوا واش معناتها console log ولا لا؟ شكون ينجم يفسر لنا شنو هو الكونسول لوج؟ باهي دونك كي انا عملت شوف تابعوا شويه هوني كي انا عملت الكونسول لوج في الليني 4 قال لي في الاب بوان جي اس في الليني 4 كتبت انت hello from component. donc le console log هذاك il sert à afficher معناها pour voir ce qu'il y a معناها في الكود نتاعي باش تخرجوا انت على الكونسول لوج. شنو هي كونسول؟ هذه اسمها كونسول وهذه اسمها كونسول. شفتوا في النافيغاتور اللوج سي بور افيشي بور فير ان لوج معناها باش تافيشي اللوجز باش تتراسي الكود نتاعك كيسكي معناها كيسكي يا وكومون سيكزيكوت البروغرام نتاعك دون فاسون جينيرال. معناها كونسول لوج تلقاوه في بارتو معناها حتى باش تلوغي الكود نتاعك والفونكسيونمون والفاريابل نتاعك قداش شنو هو الفالور اللي فيها اكطوالمون ايتترا ايتترا اترافير الكونسول لوج. نورمالمون هذه تكونوا تعرفوها من قبل. اسكو واضح ولا نعاود؟ واضح. باهي قلت واضح ولا نعاود؟ نعم وي واضح. شكون باهي شكون حاجتكم بحاجه؟
اوكي واضح باهي. هنا حاجتك بحاجة؟ الو يا هنا صوتك واضح واضح. واضحة باهي. صافي درا فين مشيت صافي. باهي دونك هوني هذايا واضح، نخليها هكايا باهي. Donc, puisqu'il s'agit d'une fonction Java, fonction JavaScript, on déclare des constantes. Par exemple, allez, في وسط الاب interne. Donc, const now égale à new date. Hop là. 3, mais const a égale à 10, disons. Ou b égale à a. نجمو ما نحطوش دي بوان فيرغول راه. عندنا hello behavior par exemple عندنا p paragraphe. donc باش نعيطو لل a و ال b juste à travers les accolades a plus b est égal donc a plus b. il va effectuer là نجمو calculer هذيك نحطو plus هكا. bon c'est une chaîne de caractères mais شفتوا لهنا الA كي حشنا بالفالور نتاعها اللي هي 10 دونك حطيناها اونتر اكولات كيف البي. هوني عملنا الفونكسيون اريثميتيك معناها لاديسيون ما بين A و B، حطينا كل شيء في وسط لي زاكولات. دونك hello world هوني it شوف باش نعمل باش نعيطو لك الفاريابل ناو هذيك اللي فيها الدات. دونك كي باش تكتبو ناو كونترول اس باش يخرج لنا ايرور، لازمنا ناو بوان تو سترينغ باش يرجعها شين دو كاركتير. دونك نزيدو هكا كونترول اس بون خاطرو في وسط اش ان نحطو بي او بي ايتيس. دونك هذا الدات الفاريابل ناو هذيك فيها الكونتوني هذاك، ونجمو حتى نعملو لها كونسول لوج. دونك باش باغ اكزومبل انت في الكود نتاعك تحب تشوف الفاريابل ناو هذيا كيف كان كونتيان ريالمون. دونك تجي لهنا كونسول بوان لوج وتحط باغ اكزومبل تكتب هكا ناو دو بوان نعملو فيرغول ونحط اسم الفاريابل نتاعنا اللي اسمها ناو. كنترول اس. دونك نجي للكونسول نتاعي شفتوا هوني ناو. علاش انا كتبت ناو هكايا؟ باش نتوما تفرقوا ما بين هذايا الليني 5 وهذه الليني 8. فهمتوني؟ واضح ولا نعاود؟ دونك الكونسول لوج نجم حتى نزيدها هكا باش تبدا واضحة. دونك ناو هذيا اش فيها؟ الفالور نتاع الكونست هذي ناو فيها ساترداي نورمالمون ساترداي مارش 13 20 21 ايتترا ايتترا. فهمتوني ولا لا؟ واضح. باهي دونك هذايا هكايا حتى نعملو نقولو نحنا شنو هذايا الكومبوننت. كومبوننت نعملو تك كوميت
دونك هوني على فوا يعمل كوميت ويعمل اد وحده في فرد وقت، فهمتوا؟ باهي فازي تفضلوا نقروا. ابراهيم سي بون عندك قاعد ينستالي أنا زوج براهيم. اللي عنده مشكلة قبيلك. ابراهيم انا ابراهيم النوري نورمالمون قبيله عنده مشكله في البي سي نتاعو مش هكا؟ سافا مشيت لك. تحب نبعث لك الكود باش تعديت؟ سي بون اوكي واضح. دونك هاكا الكود قدامكم. الكوميت هذا حكينا فيه على لي كومبوزون، معناها كيس كان كومبوزون وشنو نجمو نعملو بيه. بعد ما هبط شنو نعمل؟ ما نخدش عليك. دونك هو الكود كان تبي ترجع كابتشور ديكرون اللي بعث. ليه عاد بعد الام بي اكس تعمل سي دي تدخل في وسط الابليكاسيون بعد تعمل ام بي ام ستار. سي بون ابراهيم. وسط ما مش عارف شنو نعمل. شو تو تدخل في وسط الابليكاسيون. معناها اعمل سي دي ديمو رياكت باهي اعمل ام بي ام ستارت ام بي ام اسباس ستارت باش تستارتي الابليكاسيون تاعك. هاي قاعد بديت تخدم شويه من بعد باش يتحلك النافيغاتور لوكال هوست على البورت 300. نعم. البرونش اسمه على البرونش مصر ولا على برونش ديفلوب الموديفيكاسيون عملتها؟ ترى اغزر قاعد تشوف الاكرون اللي عندي انا ولا لا؟ اي معاك. اي نحن قاعدين في الديفلوب تو كيفاش؟ علاش نخدموا على الديفلوب ما نخدموش على الماستر؟ ترى قل مش يعني شلون مش نعمل ايشونج ولا حاجه تبقى المصدر ديما فيها مدير باهي حلو. دونك بعد ما نكملوا كان هكا السيونس وكل شيء يخدم ريق نجم تمرجي
دونك هكايا خدمتكم تبدا منظمة وفيرسيوني معناها كل بارتي خدمناها نوصلوا نعملوا كوميت وننظفوا فهمت. حتى انت هذايا توا في اللوكال كل شيء تنجم انت تروليها بالكونت بيت بوكيت ولا جيت هاب نتاعك. وسي سكيل فو فير ماذا بيكم تعملوا هكاك معناها حتى ولو فورماتيت انت البيسي ولا حاجه في البيت باكيت نتاعكم ولا جيت هاب تلقى عندك فيرسيون معناها فهمتوا. عندك هيستوريك نتاع الكور نتاعك نتاع البروجي كذا. نهار اخر يسهلك ربي وباش تخدم وباش تقري انت الرياكت عندك كيما نقولوا نحنا سيبور دو كور وانتم وديلكم ملكعد. هاي نكملوا ولا كيفاش؟ باهي نزيدو نستناو شويه جماعه من بعد نكمل. Donc, on va pas travailler, juste on va parler. توا لي فيشيي اللي قاعدين نشوفوا فيهم توا index.js و app.js ce sont des معناها فيشيي جافا سكريبت مي في وسط الجافا سكريبت احنا قاعدين نحطوا معناها ونكتبوا في ال HTML صحيح ولا لا؟ en fait هذايا سي ان ميكساج معناها ما بين ال HTML وما بين الجافا سكريبت. السنتاكس اللي نستعملوا فيها هذايا اسمها JSX. كيفاش تو نورمالمون هو فيشي جافا سكريبت كيفاش نبعث في النافيغاتور كيما تشوفوا تو النافيغاتور يخرج لنا معناها دو HTML. en fait فما derrière un moteur de rendu اللي اسمه بابل اللي يستعملوا رياكت باش اترافير الكود هذايا يخرج لنا في الاخر du code HTML معناتها interprétable par le navigateur. هذه هي الحكايه. دونك كيما شفتوا هوني فوق في الديكلاراسيون تاع لي كونست هذوما الكونست ناو والا والبي هذاك انت تديكلاري في كونستانت وتحط تافيكتي له في فالور معينه من بعد في وسط الريتيرن فما ديف دونك هذاك بارتي اتش تي ام ال توا هذا فاريابل دونك تبدل هذه باغ اكزومبل العشرة تردها باغ اكزومبل 15 وتعاود يتبدل هكا ديجا ولات 15 والسوم ولات 35 دوكو هكا ما نجموش نعملوها في قبل يعني اتش تي ام ال سي ستاتيك معناها وكيف كيف جافا سكريبت سي اوتر شوز. دونك باش تلصقهم في بعضهم ولا تلصقهم على بعضهم ولا بلوتو تركبهم على بعضهم دونك نستعملوا بابل هو بالانجليز باش الكومبينيزون تاع جافا سكريبت ولا اتش تي ام ال يخدموا مع بعضهم. بون بيان سور هاك تشوفوا معناها باش ياخذ لا فالور دو ا لازم تحطوا اونتر اكولات كيف كيف لا فالور دو بي وحتى هوني لا سا à travers Babel يكومبيليه ويخرجه لنا على النافيغاتور en tant que HTML. هذا هو السنتاكس نتاع الجي اس اكس في وسط رياكت. سي بون واضح ولا لا؟ au fur et à mesure باش نشوفوا des exemples تاع تشوفوا l'utilisation تاع الجي اس اكس. توا باهي نكملوا ولا نزيدوا نستناو شويه؟ كملوا بشوي. نكملوا باهي اوكي. توا pour l'instant الكومبوزون هذايا
قاعدين نستعملوا معناتها في وسط الاب.js on exporte معناها والا on utilise qu'un seul composant. نجمو dans un seul معناها fichier on va utiliser plusieurs composants. Pour l'instant on va utiliser deux composants. تشوفوا كيفاش. donc قبل الاب donc نعملو composant اخر اسمه hello. ديما الكومبوزون لازم يكون اللتر الاولى او مايوسكول. دونك الكومبوزون هذا بور لانستون ما عنده حتى بارامتر. نحلو لي زاكولات. دونك فيه ريتيرن ومن بعد فما ديف. الديف هذيك elle va nous retourner par exemple h1 hello. في وسط الاب شنو باش نستعمل؟ في وسط الاب باش نحيو هذاك bon خليو الديف هذيك. donc le div qu'est-ce qu'elle contient? Elle contient disons h1 نسميه greeting. هوني نخليوها un peu ça sera mieux هوني. lorsque j'ai enregistré هو qu'est-ce qu'il a juste رجع الاب greeting هكا. هو الاب كيفاش يعيط لها؟ يمشي للاندكس جي اس والاندكس جي اس هو اللي يعيط للاب. مي توا نحنا اون فا فيغ ابل للكومبوزون هلو هذايا اللي هو سي ان فيت سي اون فونكسيون جافا سكريبت. هلو في وسط الكومبوزون اب. دونك ان كومبوزون qui fait appel à un autre composant. من بعد نشوفوا الكوميونيكاسيون تاع لي كومبوزون à travers les props les propriétés. تما الباساج دو بارامتر نعيطوا لهم props. دونك greeting من بعد باش نعيطوا الهلو في وسط الاب. كيفاش نعيطوا الهلو؟ كيما عيطنا لهنا. دونك نحلوا اكولات اسم الكومبوزون ونسكروا معناها الباليز. دونك hello هو automatiquement capté. donc tac. lorsque j'enregistre توا باش يجي يافيشي لنا هوني hello. نجم انا لو كومبوزون نعيط له برشا مرات. واضح؟ كان نثبتو هوني في لي زيليمون. دونك شعندنا نورمالمون عندنا ديف ومن بعد h1 ومن بعد hello 4 فوا. الهلو شنو فيها؟ فيها ديف و بي. دونك اشاك فوا هوني في الهلو هادي باش تلقى ان ديف و ان بي. كيف hello ديف بي. اون انسبكت لي زيليمون تاعنا. دونك شوف دونك هذايا الروت تاع قبيلك. هذايا الديف نتاع الاب. ومن بعد تحته ديريكتومون h1 ومن بعد عندنا 4 هلو. والهلو واش فيه؟ فما ديف و بي. دونك نورمالمون 4 ديف وشاك ديف contient un بي hello. واضحة؟ يا جماعة واضحة؟ باهي كوبيو البارتي هذي.
دونك هوني اش عندنا multiple components. كملت ولا مازلت؟ مازال شوية؟ نورمالمون كملنا. يتكلموا قولوا لي سي بون أنا كملت. نكملوا ولا نزيدوا شوية؟ أنا زاد السبب مزال مازال مخانسين هكايا مازال. اللي مازال يتكلم. ارفع أصبعك. انا نزلت يا عاطف باهي باش نكملوا. Donc, on va passer les paramètres ما بين les composants. Donc, juste remarque خفيفة. Donc, puisque نرجعوا لهنا. Donc, on peut utiliser معناتها ولا faire appel les composants هذاك plusieurs fois dans une page. Donc, du coup, نجموا chaque composant on peut l'utiliser ou le réutiliser في البروجي هذا ولا dans d'autres projets React فهمتوني. Donc le développement d'une façon générale que ce soit front ou la back à base de composants est devenu depuis X temps برشا tendance اللي تعاون برشا في الديفلوبمون. انت tu installes un composant نتاعك tu précises la fonctionnalité ou t'installer ou te réutiliser. Tu l'utilises في البروجي هذا plusieurs fois ولا في d'autres projets. Normalement الحكاية هذه تعرفوها ولا لا؟ Donc, on va pouvoir passer des propriétés à travers le composant hello. كيفاش؟ نزيدو le mot-clé props avec props بالانجلش. Donc عندنا هوني div hello نحطو par exemple هنايا
Donc props dot name. عندنا une propriété اللي اسمها name. Mais pour l'instant ما فما حتى شيء. Mais شفتوا هوني في hello on n'a rien passé, alors que في الديكلاراسيون تاع الكومبوزون فما يستعمل props اللي اسمه name. Mais tant que on n'a pas précisé le name هذايا qu'est-ce qu'il a comme valeur, يقعد يخدم الكومبوزون معناها par défaut. لأنك ما عديتو حتى props. Donc هوني par exemple نحطو نعد كيفاش نعديو. donc name égale par exemple محمد, وهوني name égale voilà c'était alors donc هوني عدي donc من الكومبوزون hello عدينا معناها للكومبوزون app à travers البروبس اللي اسمها name. لازم النيم هذه كيما النيم هذه راهو ردوا بالكم واضحة. donc نفس البروبريتي. توا on va modifier le composant hello. donc شنو باش نعمل hello كيما نقولوا نحنا hello props name نحطو فيرجول يورا ونحطو un autre composant props.age donc يرجو اوكي. donc كيفاش خدم هون donc hello محمد you are ما فما حتى شيء يرزقو كيف hello ألا كيف donc mais بالنسبة لمحمد on va lui attribuer l'âge نتاعو قداش. باش نعملو par exemple عملية حسابية 26 plus 10 ans. نفورماتيو الكود CTRL S ب عمل 26 plus 10 عطانا 36. donc نجمو نعديو هكا ou bien طريقة أخرى ونديكلاريو const name égale Alain ou const age égale disons 25. وهوني qu'est-ce qu'on va faire هوني باش نعديو الفاريابل نيم هذيا كيفاش نعديوها à travers les accolades. وهوني age égale الفاريابل هذيكا const age. donc Alain وعمره 25 سنة. donc هوني كتبناهم en dur alors que هوني عديناهم à travers les const هذوما name وال age. واضح ولا لا؟ واضح. اوكي donc هذوما شنو passing data to components. اوكي هاو قدامكم الاكزامبل.
فور يا مزور قاعدين تكتبوا في الكود باش نزيدو ان اوتر كومبوزون. باغ اكزومبل الكومبوزون اسمه فوتر. Donc, alors, hop, et non, normalement, today, ونجيو هنا نحطو count today new date. وهوني كان باش نعملوها دونك باش نعيطو لهوني الفوتر نورمال باش يخرج مخرج حتى شي، خرجلنا ايرور object are not valid real. Donc today for string. واضح ولا لا يا جماعة؟ باغ اكزومبل شفت هذايا، ما هو الكوميت الاخرين شنو اللي عملناه نحن؟ passing data to components ولا ليه؟ نحن قاعدين نستعملو في plusieurs composants. دونك شفتوا لهنا معناها الداتا عديناها اترافير الاب، مي توا في الكومبوزون فوتر حطينا غاديكا كل شيء ولصقناها ديريكتومون. دونك ماذا بيا شنو نعمل انا في الكا هذايا؟ الموديفيكاسيون الاخرانيين اللي عملتهم
ماذا بيا نحطهم معناها في الكوميت الاخرين. تتفكروها ولا متفكروهاش؟ نرجع شوية رياكت بليتو شوية جيت ستاتيو والجيت لوج one لاين بليتو one لاين ولا ما عملتش برشا. ماذا بيا لي موديفيكاسيون اللي عملتهم تو نحطهم تابعين الكوميت هذايا props passing data to components. شكون يفكرني كيفاش نجمو نعمل؟ الو تسمعوا فيا يا جماعه؟ تفكرتوها ولا نسيتوها الحكايه؟ سيتي كونيكسيون مسيو. باهي هاي رجعت كونيكسيون نعاود نسينا دونك نسينا نفكروهاش. ما نتفكروهاش في جيت كوميت تيغي نورمالمون ام باش تعمل لا هذايا باش كوميت جديد. في الكا هذا باش نعملو جيت اد بوين on va ajouter هذوك. ou qu'est-ce qu'on va faire? On va faire un commit avec l'option amend. git commit amend نحط المساج نتاعها. اي bon نجمو نحطو نفس الاسم راه. on peut garder le même nom du commit. اما شفت لهنا الكود تاع الكوميت باش يتبدل. دونك نرجعو هوني تك باهي نورمالمون قداش عندنا من كوميت؟ هما بيدهم ولا ليه؟ شفت باش نكتواليزي نورمالمون اكتواليزي هي باغ ديفو. قعدوا نفس لي كوميت. اخر كوميت ما عملناها ب الباسينغ اون ا انفويي معناها باسي لي بارامتر كي باش نعملو وينو لوج وان لاين كيما شو 1 2 3 4 5 دونك هذوما 5 كوميت وهوني كيف قبيلك 5 كوميت مي جوست الاخراني شفت لهنا هذا وهذا مش كيف مي الاخرين كل كيف هذوما كيما هذو. فكرتوها توا ولا ليه؟ شفت كيفاش تبداو دايخين؟ فاكرينها اما احنا انا في بالي بها لسه تبدل الاسم وقتها وما تدريش بها نجم معناها انا نعمل جيت من الاول وبعدين نبدل الاسم باش ياخذ حاجات يزيدهم مره. باهي المفيد تو فهمتها مليح وكا. اوكي هاي سيدي كملوا ونقلوها. كملنا مسيو. كملتوا حتى الفوتر حطيتوا الفوتر. باهي نورمالمون سامبل الحكاية. هاي شوف يا سيدي صار ديما باهي ديما رمارك لازم لي نوم تاع لي كومبوزون يبدا كله ماجيسكول يعني اللاتر الاولانيه ماجيسكول. كان واحد باش يحط مينيسكول بون باش يطلع له غلطه. باهي اكزرسيس دابليكاسيون هذا الاكزرسيس عطيته للجماعه الاخرين وطلبت منهم بون بيسكو ما كفانيش الوقت دونك الجمعه الجايه باش يجيو خادمين دونك انتوما كيف نورمالمون ابريوري كملنا كل شيء باش نبداو فرد نيفو نحنا والجماعه الاخرين داكوردو. هما بيدهم زاد قعدوا الوقت باش ينستاليو الام بي معناها الام بي اكس بروجي رياكت. فما اللي مشات عنده فيسا فما اللي شدت شويه وقت. بون دونك l'exercice
vous êtes demandé. Attends, نكتب هوني. شنو أول حاجة installation d'un nouveau projet React à travers شنو والله جبت فكرة باهية. Donc par exemple step 1 أنا عارف mais bon step 1 ولا step 2 انتم bon step 1 خليه exercice. Donc أول حاجة vous créez l'application React هذيك, vous appliquez un nettoyage du code. واضح كيما عملنا نتواياج قبيليك نتواياج du code باهي l'index.js والapp.js زادا كيف كيف باهي. من بعد الفيشي app.js لازمو هاك بعثلكم الكود. بون حتى نعمل séparation. séparation FIFA شو اسمه الفيشي app.js يلزمو يبدا يخدم معناها موجود فيه الكود هذا. دونك الفونكسيون اب فيها هذا الكود. دونك هوني ديكلاراسيون تاع لي كونستانت هذوما لي كونست هذوما وبعد في الريتيرن باش يريتيرني هاش دونك وهذوما لي فاريابل معناها لي فاريابل نتاعنا هذوما. وانتوما qu'est-ce que vous êtes demandé de faire? Vous allez معناتها appliquer les modifications nécessaires pour que le fichier l'index.js يولي فيه contenu هذا. donc واضح ولا لا؟ شنو واضح. معناتها وي الموسم يا نسرين قص الميكرو بتاعك ولا قل لهم سكروا الراديو. باهي دونك شناهي المطلوب منكم؟ ما هو الفيشي هذاك فيه الريتيرن فما بليزيور ديف نتوما لي ديف هذوكم باش تحطوهم في دي كومبوزون وباش يبدا الفيشي app.js نتاعكم معناها بلوتو شو اسمه الاندكس جي اس بلوتو الاب نجيني دونك موديفي الميساج app.js. دونك باش تنظموه باش يبدا ثم هوني معناها الكومبوزون هيدر وحده الكونتنت وحده والتوتال وحده. واضح ولا لا؟ هذوما البارتيات باش تنظموهم في كومبوزون هكا هو هذه الحكايه. واضح ولا لا؟ والله تنجم تعمل في فيشي واحد ولا بليزيور فيشي هكاك كيما تحب انت. بليزيور فيشي خير. دونك وان شاء الله الجمعه الجايه نصلحوه. داكوردو باهي ماذا بيا ان شاء الله الجمعه الجايه نشوفوا معناتها ليكزارسيس هذايا ونشوفوا زادا لي كيلكو فونكسيوناليتي نتاع او6 و دي فونكسيون دو باز اللي تستحقوهم في الجافا سكريبت. حاسين ما نحبش نافونسي ديما نافون كيما مستانسين معناها كيما حتى السمستر الاولاني تقراو برشا حاجات مي في الاخر كي نجي نسال ما نلقى حتى شيء. خاطر اعطيني تميتريزي حاجه اون فوا بور توت خير من تعرف تل تكنولوجي وكي واحد يجي يسالك تبدا ضايع.
واضحة؟ واعر. اوكي. هاي سيدي نشوفوكم ان شاء الله الجمعة الجاية، ردوا بالكم على رواحكم. هاي بسلامة. عايش. بسلامة مسيو. سلامة.